نحن الآن في الساقية في وادي حلفين، هي طبعا ساقية مندثرة، وأقول يا حبذا تبادر الحكومة بإصلاح الساقية. كم سيكلف؟ نفترض 1,000,000 ريال، لا شيء أمام مزارع ستقام وأمام إحياء تراث عظيم. ساقية ما شاء الله بقوتها بالصاروخ، بما حولها من أماكن استراحة الذين يهتمون بالزراعة. هذا مكان رائع، فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يقيض من يقوم بإصلاحه وتهيئته وعمل استثمارات في هذا المكان. الحمد لله رب العالمين.